ألتان عم يعمل مثل ما قالت له دينيس كرمال يخلي ماريسا تغار عليه. ماريسا حست بالإهانة من اللي عمله وعم تدور على طريقة تخليها توصل للعرش. آيكول بتحكي لألتان كل شي عمله مع عمر وبتطلب منه إنه يسامح غوليخان. ليبوشا بتقدر تضحك على تايسيا الطماعة وبتخليها تقلعه لاسكندر من بيتها. فيودور بيوعد كلاديفيا انه رح يلاقي اللي قتل محمد وبيقدر يحدد من وين قوصه. الزعيم بيقدر ينقذه لاسكندر وبيمسكه لأوسيد بآخر لحظة وبيرشي الزعيم بالمجوهرات من شان يخليه يروح. هيك لكن يا أوسيب؟ هيك بترد لي المنيحة اللي عملتها معك؟ بإنك تقتله لابني؟ ما كان قصدي، صدقيني أنا ما كنت ناوي أقتله. هاد يلي صار، يمكن هيك مكتوب له. سامحيني يا كلاديفيا، بترجاكي لا تخبري الشرطة. حاولي تشفقي علي وعلى أمي هالمسكينة، طول عمرها كانت ناطرتني. نشفوا دموعها من كتر ما بكيت على غيابي، وهلأ لما رجعت لهون طارت من الفرحة. صحتين يا بطل. مبين عليك كتير جوعان صح؟ يلا لكن لا تستحي وبلش أكل بسرعة. ايه شو جابك على روسيا؟ أنا جيت لدور على حبيبتي هون بدون ما يدرس سلطان. من تركيا؟ اوه معناتها هالبنت انت كتير بتحبها لحتى عم تخاطر. بموت عليها. أنا لو تعرف شو دورت عليها. وشو؟ لقيتها؟ لقيتها. يا سلام يا سلام، انت حظك حلو بتعرف؟ ما بعرف إذا حظي حلو. ليش بقى؟ شو يلي مضايقك؟ لأنه ما زبط معنا أي شيء أنا وياها. ليش هيك عاملة معك؟ طيب إذا هيك القصة خلينا نشرب كمان. تمام يلا. بكفي. لا اشرب. ما بعرف شو صار لي، حسيت إنه راسي بلش يفتل. دخت. تعرف ليش؟ لأنك مو أكل وعم تفكر كتير، مع إنه ليكو الأكل قدامك. لازم تقوي حالك، بعدين هاد رح يخليك ترتاح، وهي أنا رح أشرب معك. عن جد؟ كيف لكان؟ يلا. كنت عم تقول حلو وبرافو عليك. عمهلك شوي وحش. كنت عم تقول إنه هلأ مو ظابطة الأمور بيناتكن. يعني في واحد غليظ عم يتقرب منا وعم يضل يجيب لها هدايا. لا وعطول بيسألها بتقبل تتزوجه؟ بده ياخد مني حبيبتي ويتزوجها. روق طول بالك. روق يا زلمي، ليش معصب؟ مثل ما بتعرف بتصير البنات بشكل عام كلهم بيحبوا الغزل والحكي الحلو، ايه والهدايا الكتيرة. بالصدفة لتلاقي شي وحدة مخلصة إلك، صدقني هذا الشي نادر. ايه بس هي هيك مثل ما حكيت ما عم تقدر تثبت على حالة، مثل القمر اللي بالسما، بتعرف؟ هي حلوة مثله كمان. روح بصحتك. هي مثل الأعجوبة يعني. عمهلك كفي هلا شوي، كفي صحة. بتاخد العقل، وهي كمان بتحبني لإلي مو لإله. ايه أكيد بتحبك. ايه بس عن جد هي مرة بتحبني مرة ما بتحبني بنوب. أنا ما عم بعرف إذا هي بتحبني ولا لا. اهدى بسيطة. شو بدي أسوي معها؟ بصير عادي. أنت بس اهدى.
خومة، مينا، مينكا؟ تعال هون مني بسرعة. سيدي. احكي بصوت واطي. احملوه بسرعة وخدوه على عربايتي. يلا تحركوا، بشو صافنين؟ انتو تحركوا. شو بدكن؟ أنا بحبها لأنا. يلا على السريع. بيترو لوين رايح؟ طالع على غرفتي، بدي ضب اغراضي. شو عم لوين تحكي؟ اخذيني؟ ليش بدك تضبهم؟ لاني مسافر يا ليديا. كيف هيك؟ على مهلكن عليه. لوين؟ بدي اتشكركن على كل شيء. اهلا وسهلا، يلا خدوه بسرعة. شبه شو لوين مسافر؟ على تركيا. كنا عم نحكي انا وياه وقال بده يسافر. قلت لحالي بوصلوا على قصر السلطان ويمكن يعطوني مكافأة لأنه رجعت لهم الوريث الهربان. طيب يا بيترو، بس بدي افهم اذا سافرت امتى ناوي انك ترجع؟ منشان شو بدي أرجع؟ يمكن ضل بالقصر واستقر هنيك. فهمتي؟ عند الاتراك؟ معقول هالشي؟ ايه أكيد عند الأتراك. ليش أنت مستغربة؟ شو هي أول مرة بعملها؟ بتشوفي بكرة لما أروح لهنيك كيف أبوه رح يدبر لي وظيفة مرتبة. متأكد. حبيبي شوفي. طيب وانا؟ شبك أنت؟ شو قصتك؟ شو مشاني؟ أنت من طول عمرك بتحبي تديري هالفندق لحالك بدون ما أكون معك ولا بيهمك. هلأ الإدارة إلك، تتهني بالفندق وباللي فيه. بيترو، شو العمل؟ بيترو، طيب استنى شوي. شو بدي استنى؟ احكي لشوف. أنا لازم روح لهنيك بسرعة. لازم وصل وريث العرش التركي على قصره. أحلى شيء وقت كنتي بدك تقلعيه. طيب شو كان جاي يعمل هون؟ بده يدور على حبيبته ليتزوجها. شو هالجنان؟ شو عم تحكي؟ يعني بتركيا ما في بنات؟ يمكن ما حدا عجبه. على فكرة، بتعرفي مين بتكون حبيبته؟ لا أنا ما عندي فكرة. كيف ما عندك؟ أنت أكتر وحدة بتعرفيها. هي آنا، يلي أنت بهدلتيها وضربتيها وحطيتيها بالسجن من ورا جنانك. قصدك هي الحرامية؟ إيه هي بتستاهل يلي صار معها. أول شي ضحكت عليك أنت يا مجنون وخلتك تشتري لها فساتين، ووقت انكشفت ضحكت على ابن السلطان. عن جد إنك كتير شاطرة، برافو إذا عليها. بتسكري تمك بيكون أحسن. سمعتيني؟ تعرف شو؟ يلا روح، بتمنى ما عاد تشوف خلقتك هون. منيح إني بدي أخلص منك ومن جنانك. ماشي. بتركيا ما في برد، شو بدي بهاد؟ انتبه، هذا شكله بيشرب أول مرة. بدك شي تاني؟ أكيد، أنا اللي بدي أروح لعند السلطان. أنا رايحة أعيش بالقصر العثماني، هيك بتفهموا لهداك الندل بيترو. يلا افتحوا لي هالبوابة. وين أنا؟ انت لا مين؟ تقوم، خليك قاعد، أنا رح وصلك. أعطيني للسوق. اتركوا، أنت شو عم لك تعمل؟ أعطيني، أنا بسوقها. لك اترك. بتعرف يا أكيم بروكلوفيتش، هالعيشة صايرة كتير صعبة هالأيام. حاجتنا. يلا بسرعة خلصني بقى، بدي أوصل. شو هاد يلي جنب الطريق؟ ليكو ورجيني. هنيك هاي المرأة بس كأنه وقف شوي. ميتة.
لسه عايشة؟ هي أول مرة بتجي الفريسة لحالها عند الصياد. من طول عمري وأنا ناوي أخلص من عيلة كوفشنكن، بس كل مرة بيصير معي شغلة بتعطلني. بس هالمرة القدر عم يساعدني. تعا حطها بالعرباية. أكيم بروكلوفيتش، في حدا جاي. يلا لك خلينا نتركها ونمشي. على السريع. ليديا، ليديا، عم تسمعيني؟ شو صاير معك؟ شو عم تعملي هون؟ يرملاي، فيكي توقفي؟ يلا تعي. شو اللي صاير معك؟ شو عم تعملي هون؟ يرملاي. ليديا، ليكني رجعت من تركيا مثل ما قلت قبل ما ودعك. يلا تعي خليني وصلك على البيت. لا، ليش بقى؟ ما فيني أرجع على الفندق. وليش ما فيكي؟ شو صاير معك؟ لأنه أنا هربانة من زوجي. لكن منروح لعندي. فيك شي؟ رد علي. لك عم بحكي معك. انت وبعدين مع هالقصة وين تركني وراح المجنون؟ يا معلم. ليك وين كنت لهلا؟ تعال تفرج على حصان مع أحلام. ومن وين جبته لهالحصان؟ سرقته من حارس حدود. أنت واحد مجنون يا ديميان. بس ما حدا بيدفع فيه كتير. شو ما دفعوا بالأخير كل شيء إلنا. صح. وإذا عرفوا حرس الحدود ما راح يتركوك بحالك. عندهم الحصان أغلى من أهلهم. أكيم بروكلوفيتش، نحن رح ناخده نبيعه بمكان بعيد وما حدا رح يعرف فينا. هذا الكيس تبعه يمكن حاطط فيه الأكل تبع الدورية. شوفوا وتأكد. يمكن يكون حاطط فيه شغلات بلا طعمة. هدول الحرس بيحملوا معهم كتير شغلات بدون فائدة. شو هادي اللي معه؟ هدول المجوهرات. منيح اللي مرقت من هداك الطريق. لولا هيك كنت أكيد رح موت لحالي. لا، بعيد الشر. بس هي مو صدفة هذا الحظ، ما هيك؟ شو دخل الحظ بهذا الشيء يا ليديا؟ أنا كنت راجع على البيت وفجأة لقيتك واقعة على الطريق وغايبة عن الوعي. ايه، بقى وين الحظ بالموضوع؟ شو؟ أنا قصدي إنه حظي حلو، لأنه أنت اللي لقيتني مو حدا تاني. ليك ليديا، أنا فيني خليكي عندي ليلة واحدة وبس، مو أكتر. أنا بكرة بلاقي لك شي مكان وبتقعدي فيه. ليش هيك عم تقول يا رملاي؟ ليش نحن غربة عن بعضنا؟ لا مو هيك ليديا. إيه بس أنا ها، بدي أتزوج.
ناوي تتزوج؟ ايه. مين رح تتزوج؟ هي اللي اسمها آنا؟ لا أكيد لا. إيما؟ لا، شو هالحكي هاد؟ إيما في عندها عريس بتركيا. هاي ماريسا. شو؟ ماريسا؟ شلون رح تتزوجها؟ هي وعدتني بهذا الشيء. وأنت مصدقة؟ مصدقة. خلينا نفوت. تعالي. خير شبك؟ ما فيني شي. بس أنا سمعانك عم تبكي. ايه عادي، متعودة إني ضل كل الوقت عم أندب حظي. ليش هيك عم يصير معي؟ يا ريتني ما ضليت عايشة بهالدنيا. لشو هالحكي الفاضي هلأ؟ لا تغلطي. انت فيك تكوني مرتاحة بحياتك، بس بدك تلاقي الطريقة. لقيت الشي اللي بيفرحني، بس هن رجعوا أخدوه مني. كيف يعني أخدوه منك؟ أنت الشي الوحيد الحلو بحياتي. يور ملاي أنا بحبك. أنا لما شفتك أول مرة بحياتي حبيتك بسرعة. ما بتخيل حياتي بدونك. لشو هالحكي؟ خلص ليديا. تفضل، فوت لجوا. احكي شو بدك. لازم تنفذ اللي بقلك ياه. لا، ما حذرتي أبداً. أنا هلأ ما عاد أسمع أوامر من أي حدا تاني. أنا دكتور وواجبي إني ساعد الناس التعبانين وعالج أمراضهم، وما بعمل شي تاني لو كان السلطان. واجبك هاد بتروح بتعمله هنيك لما تكون بروسيا، بس هون انت بتعمل اللي بأمرك فيه وبس. يا أما أنا، يا أما شو؟ يا أما بتشوف كيف بدي عاقبها لحبيبة قلبك إما. أنا لهلأ لسه ما حاسبتها لأنها ما سمعت كلمتي، وما راحت عطتها السم لحارسة الحدود، وأنا بنزعج لما ما تنسمع كلمتي وتتنفذ، وما بسامح يلي عملها. بعدين أنت عندك فكرة كيف مات الدكتور ليفنتال أبوها لإيما؟ ليش هيك تغير لونك؟ هالمرة ما رح تضطر تعمل شي، كل شي بيمشي لحاله وبدون ما تتدخل. تفضلي. هاي أنا، تسمحي لي فوت؟ شو بدك مني؟ ماريسا، أنا جاية لأعتذر منك. المرة الماضية توقحت معي. ايه متذكرة. بترجاكي ما تزعلي مني. هذا الشي ما رح يرجع يتكرر، ومن شان كفر لك عن ذنبي عملت لك مفاجأة صغيرة. بتحبي الفواكه؟ بحبها. شامة هالريحة؟ القهوة الموجودة بقصر السلطان ما في منها بكل الدنيا. شو بتجربيها؟
شو ما حبيتيها؟ مرة وأنا ما بحبها هيك. يمكن لسه ما تعودتي على قهوتنا. إيه يمكن. بتعرفي أنا كتير بحبها، خصوصي بهالوقت. أنا بحب أسهر كتير وفي الصبح مصحصحة. طيب في روح؟ ما بتزعلي آلتان باشا هلأ ناطرني بغرفته وما بدي أتأخر عليه. حقيرة. شو الأخبار؟ كيف وضعها؟ هي فاتت بغيبوبة مو أكتر. غريبة، ليش ما تأثرت بهالدواء؟ مع إنه نحن مجربينه على 2 من قبلها. الظاهر إنه جسمها كتير قوي لهيك ما تأثرت بالدواء. من زمان كتير أنا أخذت هذا الدواء لأتخلص من الجنين. لا يا خانم، ما تفكري تطلبي. مستحيل اعمل هذا الشيء. ما في بالعادة أطلب من حدا، أنا بأمر وأوامري بتتنفذ. ما عاد بيهمني، فيك تأمريهم إنه يقتلوني، بس مستحيل أعمل هذا الشيء. ما حدا طلب منك تعمل شي بنوب، بس اللي لازم تعمله تقول كم كلمة. ليلى، تعالي لهون. اطلعوا لبرا، كلكن لبرا. امبارح المساء سمموا ماريسا ويمكن تموت. شو هالخبر هاد؟ انت كنتي عندها؟ ايه يا خانم، مثل ما امرتيني انا رحت لعندها كرمال نتصالح ونبطل مشاكل، واخذت لها معي فواكه وقهوه. حلو كتير، اخذتي فواكه وقهوه، لكان انت اول وحده رح يشكوا فيها. بس بشو بدهم يشكوا؟ انك كنت ناويه تقتليها. كيف؟ طيب انا شو لازم اعمل؟ هربي، وكل ما استعجلتي بيكون احسن. طيب مولاتي ليش بدي اهرب اذا انا ما عملت لها شيء؟ ما عملتي؟ انت امبارح حاولتي تسممي المرأة الحامل بابنه لألتان باشا. بس انا ما عملت هذا الشيء. انا رح احكي مع مولاي وهو اكيد رح يسمعني ويصدقني. تعرفي انك وحدة غبية؟ هو ما رح يطلع بوشك. كيف؟ معقول هالشي؟ بس هو امبارح كان كتير حنون معي وحسيته بحبني. هو بحب ماريسا وانتي تسلايته بس. لا بلا،
انت بالنسبة له عشيقة. اليوم دورك، وبكرة في وحدة تانية. وماريسا أكيد مو مثلكن. قلتان مستحيل يسامحك على الشي اللي عملتيه معه. مشان هيك أنا بنصحك إنك تهربي. أهرب؟ ليش بدي أهرب ليش؟ أنت لازم تختفي من القصر وبأسرع وقت. بدي أختفي؟ بس هاي الفترة، ولما ترجع تهدى الأمور أنا ببعت لك خبر، وساعتها بترجعي. خدي هذا الخاتم، رح يساعدك لتقدري تطلعي من القصر بسرعة. ما في معك وقت كتير. أنا وين؟ أنت بالعيادة. شو اللي صار معي؟ هلأ لا تتعبي حالك يا ماريسا. لازم ترتاحي. شربي مي. أنا عم بسألك شو اللي صار معي؟ ما في شي بيخوف. بس أنت روحتي ابنك. بدي افهم كيف بيصير هيك شي. عم بسألكن كيف بتسمحوا لهذا الشيء انه يصير بوجودكن؟ انا ما قلت لكم بتضلوا طول الوقت قاعدين معه؟ القصة يا مولاي إنه ماريسا شربت دواء من دون علمنا مشان تقدر تتخلص من الطفل. شو؟ يعني هي عملت هيك لتقتله؟ ما رح تضلي معي وما رح تبعدي لحظة مشان الدكتور شوتاف ما يغير رأيه. لك فهميني انت ليش هيك عملتي؟ كيف اجى من قلبك تعملي هيك بابني؟ جاوبيني، كيف بتقدري تعملي هيك بابني؟
ألتان، سمعت باللي صار وما عم صدق. قلي إنه اللي سمعته مو صح. كيف إجا من قلبها تقتل ابنها بهالطريقة؟ هذا مو ابنها لحالها، هذا ابنك أنت ووريث السلطان. برأيي لازم تقلعها وتتزوج من صبية مشان تقدر تجيب لك وريث العرش. روحي من وشي. أوقات بحس إنه هالبنات مجانين وعقلهم صغير. واحدة مستعدة تضحي بحياتها كرمال الشخص اللي بتحبه، أما التانية تقتل ابنها يلي لسه ما إجا على هالدنيا. دينيس خانم، تسمحي لي روح شوي على غرفتي؟ شو رايحة تعملي؟ شو مشغول بالك على حبيبك؟ لا تخافي، إذا رح ينفذ كل شي طلبته منه ما رح يصير عليه شي. انتي ليش هيك صاير وشك أصفر؟ يمكن أنا تعبت كتير ولازم أرتاح. فيني روح نام شوي بغرفتي؟ تنامي؟ ايه روحي، بس لا تنسي اللي اتفقنا عليه أنا وياكي. ما نسيته يا خانو. روحي. وين ليلى؟ مين؟ تعرفي عن مين عم بحكي؟ ليلى. ايه أكيد بعرفها. ما عم يلاقوها بالحرم ليك، وين راحت؟ أكيد أنت ما رح تلاقيها. وليش بقى؟ هي ماتت. بتوقع إنه قتلتها ماريسا. أنت بتعرف قديش عم بتغار عليك حارسة الحدود. ما كنت حابة خبرك بهالموضوع لحتى ما زيد عليك. من دون شي أنت هلأ أنا ما كان بدي يصير هيك. هالحكي ما عاد رح ينفع هلا. طيب صار فيني روح؟ لا. الولد اللي كنت حامل فيه راح، وانت ما عاد بحاجة إلي. اتركني روح. ما رح أتركك. طيب ليش؟ لأنه أنا كتير بحبك. اتركني بحالي، حاول لك اتركني.
بعدو عن طريقي بدي فوت. ألتان باشا عم يستناني. عفواً يا خانم، ألتان باشا مشغول. بشو مشغول هلأ؟ في عنده ماريسا خانم. ماريسا. دينيس هي السبب بكل شي صار معي. كيف؟ هلأ ما في بإيدي دليل، بس متأكدة إنه هي السبب. طيب شو عرفك إذا ما في بإيدك دليل؟ أنا بعرف إنه أنت وياها ما بتطيقوا بعض، بس معقول ما عم تقدر تشوف كيف عم تضحك عليك؟ بهذا القصر ما فيك تصدق حدا، بس بدون نصايحها بحس حالي إني مربط. بعدين لا تنسي إنه هي بتهمها مصلحة تركيا. تركيا وبس. لوين رايحة؟ بدي أثبت لك حكي، عن قريب رح تعرف كل شي. تفضل. من طول عمري بحب شوربة العدس، كنت أطلب يعملوها كل يوم، بس هلأ ما عاد لي نفسي أكلها. بس لازم تاكل يا مولاي، جبت لك معها خبز كمان. يسلموا. لازم تاكل وتشبع، لأنه هالمرة ما بعرف إمتى رح أقدر أجي. لو تعرف قديش تعذبت لأجيت، لأنه دينيس ما عم تخليني بعد لحظة عن عيونها. مين على الباب؟ ايه، ما هي أنا ماريسا، افتحي لي. ماريسا شو جابك هلأ؟ خلصيني، أنا بعرف مين عندك. مرحبا مولاي السلطان، فهميني شو هذا اللي هون؟ سامحينا، نحن كنا عم نكذب عليكي، كله من ورا دينيس. ايه، ما احكي شو هاد؟ الجنين يلي ببطنك عم يتحرك.